يو يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى ناس. حبايبنا الكرام، رجعنا لكم اليوم مقطع جديد. مقطع اليوم يا شباب مقطع اسطوري شباب، مثل ما انتم شايفين. ما بعرف شو ال skin راح ينزل بعد شوي شباب، باقي 15 ثانية شباب الحلوين، مثل ما انتم شايفين شباب. لعبة وقف شوي، ناخذ نفس. okay okay شباب، باقي 6 ثواني شباب، باقي 5 ثواني يا حلوين شباب. قبل ما نبلش المقطع حبايبنا الكرام، لا تنسونا بزر ال like وال share، فعلوا زر الجرس على الناس. خلينا ندخل نشوف شباب. let's go. شو نزل؟ شو نزل يا سطير؟ اوبا، ال skin هذا شباب منتظره من ال server الاوروبي. حبايبنا الكرام، هذا ال skin عازف الالحان، راح تشوفوا اشياء اسطورية. خلينا ندخل شباب على هذا، نحول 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 نحول. okay يا اساطير، شو اسم ال skin؟ اسمه سوبر ستار. طبعا شباب هذا ال skin كان نازل من فترة كثيرة من على ال server الاوروبي، بس هيك رح نجيبه بسرعة حبايبنا الكرام. اول شيء خلينا نشيل ال شو اسمه هذا، ال shotgun الناري وال AK، لانه معدي يا شباب ما راح يدفعوني. okay okay يا اساطير، خلينا نعمل confirm، نعمل okay ونبلش اول لف العيون. كل اسطورة سهران وراح يشوف الفيديو. ابلع، let's go. يعني شباب، يعني مرة وحدة يا حبايبي، مرة وحدة مشتهي انه، يعني كيف اقول لكم؟ كيف بدي اشرح لكم؟ كيف بدي اقول لكم؟ يعني مشتهي مرة واحدة هيك يجيني ب90. فهموني فهموني انتم جماعة اللي بيجيكم من اول لفة، فهموني مشان الله، فهموني كيف. يلا هي ثاني لفة، let's go. هوب شباب، اقسم بالله بالله فكرت انه راح يطلع لي، اقسم بالله. يلا لفة الثانية لنشوف، لفة الثالثة، الثالثة ولا كم هي؟ حبايبي حبايبي عن جد يعني ما بعرف ما بعرف ما بعرف شو بدي اقول لكم. يعني اول بعد يعني يلا بسم الله ثواني، يلا وقف شوي، خلينا نعمل هيك، نجرب شغله، نجرب شغله، وقفوا شوي، يلا نعمل هيك، تك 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 تك، هذا هذا بدي، هذا بدي، هذا بوم، let's go. اوب والله شباب يعني والله فكرت انه راح يطلع لي، اقسم بالله. يلا ثاني لفه، let's go، اوب اوب. يعني حبايبي حبايبي، oh my God oh my God oh my God، الحظ بيض. يلا شباب يلا بدنا نحصل على ال skin، let's go. يلا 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 ابلع. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. okay شباب اللفة الثانية لنشوف، يلا let's go. وين هي؟ ابلع. يلا خلينا ناخذ هالصناديق اول شيء، ناخذ هالصناديق يا اساطير. okay let's go. شغلكم torn apart شباب، اسم الاغنية torn apart. حبايبنا الكرام شيء كثير مهم قبل ما نلف ضربة لفات هدول اللفات البقيات، نزلت لكم اليوم مقطع اسطوري على اليوتيوب شباب، لقطات جلد gameplay تحدي اسطوري شباب، جبنا فيه 33 kill شباب. okay اللي ما شاف الفيديو يروح يشوفه الان شباب، رح احط لكم اياه بالوصف. okay let's go. الضربة هاي يلا، بيض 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 بيض، يا سلامة اقسم بالله يا شباب فهموني شو السر هدول. هذول اشوف واحد بالتعليقات يكتب جبت باول لفه بدي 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 اكلك. يلا هاي حصلنا على ال skin، let's go. نعمل له quick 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 quick. قول لي شوفوا كريستيانو يا شباب، شوفوا كريستيانو، شوف شكل كريستيانو زمان فرجيكم، شوفوا كريستيانو. okay يا اساطير حبايبنا، هذا ال skin شباب، اول شيء اول شيء شباب هذا ال skin بده تعديلات بشكل سريع. الجاكيت، الجاكيت اسطوري، شعراته اسطورية، بس شباب شوفوا الصباط، الصباط شباب شوفوا الصباط، ثواني افرجيكم الصباط شباب، لازم تشوفوا الصباط، لازم تشوفوا الصباط، رح نخفف، شوفوا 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 الصباط، شوفوا شوفوا الصباط، شوفوا الصباط، شوفوا الصباط، وين الصباط؟ ما عم يمشي، ما بده يمشي الصباط، ما بدنا نشوف، خلينا نطلع برا وافرجيكم الصباط، شوفوا الصباط شباب، شايفينه؟ يا زلمة اقسم بالله ادرس ال skin بمرتين. okay okay يا اساطير، خلينا ندخل هون نظبط له تعديله اسطورية شباب. طبعا شباب، الحذاء المفضل عندي تبع ال fire pass ال hip hop الثاني. okay يا اساطير، طبعا شباب دائما دائما بتعرفوني شباب، شوف هيك طلع، هيك طلع حلو، هيك اللوز اللوز شباب، هيك اللوز اللوز شيء اسطوري. okay شباب الشعرات حلوات طبعا من فترة شفته بس، ولكن بحساب يعني الشعرات لوز، النظارات، نظارات ستي ابدا، نظارات ستي. وشوف السكسوكه، شوف السكسوكه تبعت كريستيانو، نظارات ستي. okay شباب هذا الشعرات هذول ما بيعجبوني شباب، بدنا نشيلهم ونحط الساكورا شباب. وهيك ال skin صار اسطوري دخيل الله. خلينا ندخل شباب نرجع التدريب ونشوف كيفه باللعب، let's go. طبعا شباب بال server الاوروبي كان حاطين معه رخصه، بس ما بعرف ليش ما حاطين رخصه مع هذا ال skin، بس okay. كل اسطورة شباب عم يشاهد هذا المقطع شباب، لا تنسوا اللايكات والشيرات يا حلوين. okay let's go، هات نشوف، نجربوا. شوفوا اللاعب، شوفوا باللاعب كيف وضعه شباب. okay يا اساطير، هات نشوف، هات نشوف، هات نشوف. هيك عامل له هيك. okay okay، وين الناس؟ وين بني ادمين؟ وينهم؟ وينهم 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 وينهم؟ وينك يا زلمة؟ وين الناس؟ okay نستناهم. ها معلم، هلا حجي، كيفك؟ تمام ان شاء الله بخير. شغل كريستيانو يا الله. هيا طول بالك. وين شو هذا؟ صلي على النبي يا حبيبي، صلي على النبي، صلي على النبي، دخيل روحك، شبك مستعجل معلم؟ ايه طول بالك معلم. عامل لي فيها، عامل لي فيها ما بعرف شو. ابلع ابلع، تعال اقول لك، تعال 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 تعال. الله على ال skin، الله على ال skin. شو وثق من نفسه كثير هذا. هذا شو وضعه هذا؟ هذا شو وضعه هذا؟ عم يتيم. okay معلم تيم، بعدين بنشوف. شو هالصوت؟ هات نشوف، هات نشوف. تعال هون، تعال هون، تعال هون. وين هدول؟ وين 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 هدول؟ okay okay، هذا هذا رح، هذا شكله رح يبلعني. سبحان الله، حسيت من وقفته وقفة احترافية، يستاهل like والله. شو يستاهل؟ بس تعال اجلدك، تعال تعال. yep yep yep، كلهم وراي. طولوا بالكم، طولوا بالك يا وسخ انت وياه، طولوا بالكم. خلينا نعرف شكل الامر، نخلي وضع اللوز اللوز. تعال تعال هون، تعال هون، تعال هون. تعال تعال ابلع ابلع ابلع. شو عم بيعمل هذا؟ لا وب وب وبا. لا ما مات. هاي حجي، اقسم بالله يا اخي جايب النقار بينقر بوم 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 ورا بعضه. خرب بيت سنتو. ثواني يا شباب، ثواني يا حلوين، ثواني يا اساطير. ابلع. يجي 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 يجي. هيجي headshot، هيجي headshot، headshot هذا. هذا معلم، طولنا بالك معلم. انت كمان روح سلم على العيلة. ضربني ورست جرافيك كيفك؟ okay okay، حقق حلمك. لا تعال هون، تعال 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 تعال. ايوه دم حلوف. شفتوا دخل الحيط ولا شو؟ okay يكفي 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 يكفي، خلص يكفي. okay يا اساطير، هذا هو ال skin. okay بس بسرعة شباب، انا بعرف كثير منكم راح يقولوا عليكم حط سروال الجاز، بعرف. طولوا بالكم، طولوا بالكم، انا جايكم، راني جاي، راني جاي حبايبي، جايكم، طولوا بالكم. بنطال الجاز بعرف هذا البنطال شوي كبير، بس رح نجربه على البنطال الجاز. هون رح اجرب عليه كم بنطال كثير بحبهم. هذا اسطوري، طالع عليه اسطوري، لوز اللوز. رح نجرب عليه بنطال ثاني، let's go. هذا من احد البنطال اللي بحبهم كثير، حلو اسطوري كمان. هذا كمان شيء حلو، شيء حلو. خلينا نشوف البنطال الجاز كيف وضعه، بنطال الجاز والبرازيلي. طبعا البرازيلي في عليه ابيض، ابيض و اوه جاز طالع عليه حلو شاب مع هال orange الموجودات هون. شيء لوز اللوز. خلينا نشوف حلو والله، شيء لوز والله، شيء حلو. خلينا نشوف البنطال البرازيلي شباب، البنطال المفضلة، المفضلات عند جميع اللاعبين. لا والله الصراحة شباب البنطال البرازيلي ما طالع كثير top top يعني. بفضل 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 الصراحة، بفضل الجاز عليه. هيك وضعنا اللوز شباب، لوز اللوز. ثواني شوي نشوف مين موجود من الشباب الطيبة. ما اها نعم، وين الشباب؟ خلينا نشوف، نشوف وين. okay ما في حدا، ولا حدا سأل علي. okay ما في مشكلة حبايبي، كل الناس مش موجودين. okay حبايبي الكرام، يكفينا اليوم هيك، بكون انتهى مقطعنا اليوم يا احلى ناس. ان شاء الله عجبكم المقطع، لا تنسونا بزر ال like وال share وتفعلوا زر الجرس يا احلى ناس. بنشوفكم على خير، ويومكم سعيد وليلتكم سعيدة، والسلامات شباب. ولا تنسوا شباب فيديو نزلته اليوم على قناة اليوتيوب، ال gameplay 33 kill. okay التحدي الاسطوري، مشاهدة ممتعة كمان.